على هذه والله ماني ساكتت لك. مال الطلاب تدير البورطابلات كادوات وهزي عليا، ما قدرتش نتنفس. ومالك زوجك forcé وديتني انا بالذراع، ما كنتش حابني. اهدر اهدر، واش راك تفرج فيا؟ اهدر. ما فهمتش. انا وياك رانا في الطلاق وما نفهمكش انا وعقليتي كي عقلية الولاد الصغار وعياطه وما نسواش وكبيره عليك في l'âge. هذو كلهم فيا وانا الاخبر. ما تحشمش، واش راك تتفرج؟ هذا الهضرات اللي راك تهضر فيهم الفرفوشه والله. من فرفوشه؟ انا هي فرفوشه اللي راك تالع معاها وبهدلت بروحك. ما تحشمش ما تحشمش. ومن انت انسان حنون ومسكين، عندك مشاكل عاطفية وفائض في الحنان، ما لقيتش لمن تمدو. ما تحشمش، ولا 50 سنة مازلت تعشق وتتمعشق في الفيسبوك. ما تحشمش، كون راك ما ت profiter وهز هذه الكلمات هذو راك تقول لي فيهم انا كون راه حياتنا كي العسل. ها ما تحشمش، تفرج فيا تفرج. اهدر اهدر اهدر، بالك نكذب؟ مي مش مي. والله ما فهمتك. والله ما فهمت. انا فرفوشه؟ انا ما عندي حتى فرفوشه انا ها. انا هي فرفوشه اللي راني نهضر معاك في الفيسبوك. اسمع، نهضر معاك، اسمع، انت كبير، تاك كبير، بصح الخيانة هي السهله. 5 دقائق حليت فيسبوك، انا ثاني قعدت نهضر، هاي هي السهله. كون جيت تستثمر في الوقت هذاك اللي راك قاعد فيه في الفيسبوك وقاعد فيه مع مرتك وولادك، كون رانا في نعمه. نقول لك حاجة بالكفارة يعني، هذا السوق هذا ماني قاعدت لك وهاي ليك. ارواحي برك، ارواحي ارواحي، دوك نبلوكيكم الكل. ارواحي نبلوكيكم ونحل compte جديد نسميه التائب المغوار. ها فرفوشه.